السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحميكم ويحمينا. رجعنا لكم هلا بالجو الظريف هذا، والجو ربيعي ظريف، انه شلون نسوي كباب سوري عالمي فاخر بده ينال اعجابكم. تدعونا عليه، سهل كثير ما بده شيء. مكوناته على بركة الله، قولي بسم الله وصلوا على النبي. بدنا هذا كيلو لحمة مفرومة 70%، يعني 30% دهن 70% لحم. بدنا نص كاسة بقدونس تازة فرمناها ناعم، عرفت شلون؟ بدنا بصلتين وسط، هدول نبشرهم بالمبشرة ونصفي مياتهم، نغطهم مع اللحمات، نحط البقدونسات ونبشر البصلات، انتبهوا على ايديكم، وبنصفي ميتهم طبعا. لعلمكم شغلة، شوفوا انا ضفت البصلة خليت سفلة صاغ سليم، ليش؟ مشان تم ماسكة وانا عم ببشرها، ولا بفرطوا الوراق كلهم تبعاتها. المسائل الثانية، إذا كان البصل بارد منيح ما بدمع عيونكم ولا بتبكوا. هلا بنصفيها من المية، شايفين طلع مي منها كثير. إذا بدكم تساووا لحم شقف كمان مع الكباب، كمان هذا المية خلوها مشان تحطوا فيها اللحم الشقف مع مثلا شوية خل شوية زيت كذا لتاني يوم، مشان يغبوا من الطعمة. يعني لا تكبوا المرقة، بتستفيدوا منها. هلا هي صفيناه، بنحطهم مع اللحمات وبنخلطهم مع التوابل، ونغطيها ونحط البراد شي ساعة قبل ما قبل الشوي، مشان تاخذ النكهة. البصل هو السر تبع تبع طراوة اللحمة الكباب. وبعدين إذا بدكم شغلة ثانية كمان، هي كمان شغلة ضرورية، إذا بدكم نكهة كمان بتحطوا نقطتين 3 ليمون، نحط لها ملح معلقة ونص، أو هذا 7 بهارات نحط معلقة، هي قرفة نحط نص معلقة، جوز الطيب نص معلقة، فلفل أسود نص معلقة. وهلا بنلبس كفوف ونخلطهم. هلا بحط البراد لشي ساعة زمان على قلية، إذا بدكم لثاني يوم كمان بيصير. هلا شلون نسوي الكبابات على السيخ؟ عندنا سياخ عريضة، شايفين هي السياخ عريضة منيحة للكباب. بناخذ شقفة بندورها كنار الصحن بعد ما نبل ايدينا مي باردة، شايفين شلون؟ بعدين بنحط السيخ هيك، شايفين محلى؟ نحطه. انا هدول السياخ معلم عليهم مشان اعرف قديش بدي احط لحمة مشان المنقل. هلا عندي هاي هيك، هلا بحط اللحمة عليها، شايفين؟ هذا المنقل اشتريته على الفحم، ذكرني بايام زمان وقت كنا بالشام، وله محلات مشان نحط فيه العده، وله رفوف مشان اذا نشوي فوق الفحمات، او اذا بدنا كباب بنحط سيخ الكباب مباشر عليها مثل ايام زمان، الاجرين بينطووا مثل ما شايفين. هو هذا المنقل بيجي معه كمان شبكه مشان اذا كنتوا تحطوا عليها لحمه مثلا مشان تشووا، او خضروات او شو ما بدكم، وكمان بيجي صينيه مشان تحطوا عليها كمان وتشووا عليها. يعني كثير منيح هذا وبنصح فيه. هلا بالنسبه للفحمات في عده انواع، في عندكم فحم عادي مثل هاد، شايف شلون؟ هذا بدكم الزيت تبعه مشان تشعلوه، وبدكم قداحه او كبريته
مشان ينشعل، شايفين شلون مثل هاي، وله نكهة شجر الكرز، وفي واحد ثاني له نكهة شجر التفاح وما إلى ذلك. وفي منهم بيكونوا جاهزين فيهم مادة جواتهم بيشعلوا لحالهم، يعني بس بتحطوا لهم كبريتة بلا زيت. أول شيء بنجمعهم قدام بعضهم مشان يشعلوا. بسم الله الرحمن الرحيم، تقولوا بسم الله الرحمن الرحيم أكون إن شاء الله تجربوه بيتكم يعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.